انا خايفة عليك. مناش امي خايفة عليا؟ مناش امي خايفة عليا؟ قولي لي مناش، الله يرحم لك الوالدين. خايفة عليا من وحده حياتي كاملة وانا كنبغيها. هي مشات دابا، مشات، فرطات فيا وسمحات فيا ومشات. يلا قولي لي علاش ما عمرك ما بغيتيها امي؟ الله يرحم لك الوالدين، قولي لي علاش ما عمرك ما بغيتيها؟ عرفت ما كتستاهلكش، ما كتستاهلكش. ما تستاهلنيش حيت بنت الخيريه. راه ماشي ذنبها امي، ماشي ذنبها، ربي اللي قدر عليها هادشي. شنو بغيتيها دير؟ ها هي دابا مشات، مشات، ما بقيتش كنعاود نشوفها. تزوجات بواحد اخر فين يبان ودك عثمان؟ اشنو هو تستاهل ولا ما تستاهلنيش ولا شنو؟ اجي نجلسو، اجي نجلسو نهضرو. اجي عافاك وليدي، عافاك. حرام عليك امي، هذيك المصلحة اللي بغيتي لولدك. خافي الله شويه، خافي الله. هادشي اللي كديري راه ما يبغي لا ربي لا عبدو.